حازم إمام وإيه عيوبه؟ يعني هو مزايا حازم ان هو متربي ودي نقطة مهمة، ان هو ده دي ميزة طبعا. لما بني ادم بيبقى وهو صغير اتعلم حاجات معينة تفضل معاه طول عمره، مش سهل تلاقي حد متربي دلوقتي. حازم متربي فعلا، حازم طيب مش مؤذي زي ما قلت لك في اول حلقة، يعني لما يتخانق مع حد ما يأذوش، يعني مش شرير يعني. وحازم طبعا بيواجه المشاكل اللي هو ممكن يبقى عايز يساعدني فيها بطريقه مختلفه. فممكن انا في الاول مثلا ببقى زعلان ان حازم مثلا ما دخلش معايا الخناقه دي، بس حازم ممكن يكون داخل معايا الخناقه دي بس من ورا بطريقه مختلفه. ممكن انا في الاول ابقى يعني كنت اتمنى ان هو يخش معايا راس براس في القصه معايا، وهو يبقى فاهم اكتر مني ان هو عنده طريقه تفكير مختلفه، ان الخناقه دي لو دخلناها احنا الاثنين كده احنا الاثنين هنخسر. فهو عنده ميزه ان هو بيفكر بشكل مختلف زي ما قلت لك قبل كده. وبقول ان اهم ميزه في حازم ان هو رغم ان هو عاش في اجواء كتيره مختلفه وكان ممكن ان هو يتلوث، ولكن حازم لم يتلوث، ما تلوثش ابدا كنفس كشخصيه. وصعب جدا ان حد يلاقي حد بالمواصفات دي دلوقتي. العيب اللي انت بتشوفه عيب في حازم؟ لا، هو العيب ان هو انا مش عارف ان انا ممكن اكون صح ولا لا، بس من كتر ما حازم طيب او بيشوف الدنيا بطريقه مختلفه ساعات بينسى ان هو حازم امام. يعني فاهمني، يعني بحس ان هو مش عارف قيمه نفسه. حازم مش عارف قيمه نفسه بالشكل اللي المفروض يبقى عارف نفسه بيها. يعني بحس ان حازم امام ساعات بيتعامل ان هو مش حازم امام. والنقطه الثانيه ان ساعات كتيره جدا ببقى عايز حازم في وقت من الاوقات ان هو ممكن ياخد ريسك او مخاطره، وببقى عارف ان المخاطره دي لو خدها هتنقله 3 4 خطوات قدام. هو عارف انا بتكلم على ايه. بس هو ما بياخدش. ايه الضحكه المشتركه دي؟ انا يعني في مخاطره في وقت من الاوقات انا يعني بقول ان لازم واحد ياخد مخاطره دلوقتي، ياخد الريسك تو جامبل، ان الواحد لازم يلعب قمار، وبالذات لو المكسب فيها جاي اكتر من الخساره. حازم ما بيعملش. هو ده الفرق بينه وبين ميدو في الحته دي. يعني ميدو بيروح رايح على طول، ممكن يبقى صح، بس انا ببقى ليا حسابات تانية شويه، بحس ان لسه شويه. بس هو مثلا هقول لك حاجه، يوم ما رحنا الزمالك انا كنت بفكر كتير، هو قال لي يلا وقعد يكلمني وبتاع، ورحنا الزمالك فعلا. يعني قعدنا شهر تقريبا ما كملناش، يعني 38 يوم. عرفتوا تشتغلوا مع بعض جدا؟ انا كنت مستمتع جدا.